أهلا بكم متابعي قناة أخبار عربية ومعلومات. محرز ولا زياش؟ محرز 100%، ماشي هضره. علاش؟ اتفق. زياش ك carrière. محرز خير منا. باش vitesse عليه. هي زيد. خير منا. زيد. ال dribble. وين كان محرز؟ وين كان محرز في كاس العالم 2022؟ عرفتي اخويا. كان في بيته، كان في بيته يتفرج في زياش. شوف شوف شوف، انا شوف دابا انا ما قلتلكش انا محرز تفرجت فيه واعر، سميتو محرز لاعب كبير ولكن في السن. حبيبنا زياش كلهم احسن. زياش ديالنا نعرفوا ال coupe du monde، انتم تعرفوا كاس افريقيا. هذا ما كان. شوف شوف، هي شوف، كاس العالم شي حاجة اخرى وما داو كاس افريقيا مزيان. هذا العام كاس افريقيا ديالنا 2025، ياك عرفتي؟ اجي نشوفوا. شوفوا. باينة هذه. راه باينة منظم في المغرب، في المغرب. ما تقدروا. ياك اخي، شوف. حنا راه خاوه خاوه، اللي معلم يتشي من الاخر.